كيف حالكم شباب؟ معكم لاس مدد فيصل، ورجعنا لكم في حلقة جديدة من حرب البيض. اول شيء طبعا اشكر كل الناس اللي اقترحوا هذا المقطع. طبعا يا عيال ورا الكواليس اكتشفت شيء في هذا السيرفر، ما كنت اعرف انه اقدر اطير، مرة ما كنت اعرف انه اقدر اطير. كل سلسلة حرب البيض وانا ما اعرف انه اقدر اطير، فاخيرا اني اقدر الحين اطير لاني في يوتيوبر في هذا السيرفر. شيء مرة يزعل انه ابدا ما كنت اعرف هذا الشيء، يعني بدل ما اجري وامشي عند هذا الدرج واطلع فوق من هنا، على طول اقدر اطير واوصل واسبق الناس. ف yep خاصية مرة حلوة. طيب يا شباب، ان شاء الله اليوم بنلعب اقيام حرب البيض، وكمان بنجرب المابات الجديدة. طبعا حبيت اوضح شيء بس عن اقيام حرب البيض. دائما اصور انا حرب البيض يعني يكون اقيام عشوائية، ما اركز اني افوز حتى. ايش المفروض اسوي؟ زي باقي اليوتيوبرز يصوروا ممكن 5 او 6 اقيام احيانا حرب البيض، لكن يعرضوا لكم افضل اقيام. هذا المفروض اني اسويه، لكن انا اصور دائما الاقيام اللي كلها اصورها، يعني ما اترك لكم ولا game ما صورته. فعشان كذا دائما تلاقوني احيانا اخسر واحيانا افوز. فيلا دحين ننطلق على طول على حرب البيض. يلا بسم الله. اول شيء قبل ما نبدا اي شيء خليني اغير اسمي. okay غيرت اسمي خلاص، صار اسمي مكتوب تحت White Zebra 16. حلو والله حلو، صار اسمي الحمار الوحشي الابيض. ف yep والله اسم مرة سيء، لكن اهم شيء غيرت اسمي. طيب دحين بنختار map. طيب Library مرة حلو. اوه راح علي، راح علي حرام. طيب بنلاحظ دحين Library هنا. غريب اسمي ما تغير، ثواني والله غريبة يا عيال. ما يهم ما يهم، ان شاء الله ممكن ال game الجاي يتغير. طيب هنا ما اقدر اطير للاسف، حسبت اقدر اطير. طيب لازم اسوي باركور هنا. يا سلام. طبعا هذا map Library من احلى المابات الصراحة في حرب البيض. اول شيء لانه البيضة كلها اقرب من بعض، يعني الزبدة اللي بوصل لكم هي انه الاقيام تنتهي بسرعة، مو زي باقي المابات تاخذ حوالي نص ساعة، لا هذا ياخذ ممكن ربع ساعة او اكثر، لكن غالبا هذا الوقت يعني ربع ساعة ممتاز. طب خليني ارفع هذا الشيء كذا على فوق. يا سلام. طيب يا شباب دحين واحد دخل تيمي، والله اتوقع انه بيكون مرة noob، ان شاء الله لا. اسمه ماتيوس 000000، ماني عارف هذا رقم الشرطة ولا ايش فيه. wow والله في حفر هنا. اوه انا جيت هنا زمان، اتذكر جيت هنا زمان. خليني اجرب لو طحت. يلا يلا بسم الله. اتوقع برسبن ثاني، كاني بطيح من الباركور اللي هناك. yep رسبنت من جديد. طيب خليني اختار كمان ال kit، ال kit حقي بيكون ال shovel. خليني اجرب اسوي باركور كذا. والله يا عيال صعب بمعنى كلمة. wow والله مرة صعب، مرة صعب، مستحيل. حيبدأ ال game في 5، 4، 3، 2، 1، بدأ ال game. بسم الله خلينا نشوف. اخترنا ال kit احنا هذا ال shovel و overpowered وحيكون normal. طيب دحين بنبدأ ال game على طول. هذه بيضتنا، ان شاء الله يكون اللي معاي مو noob مرة يعني. فاللي بسويه طبعا اول شيء باخذ بلوكات بهذا ال iron مرة بسرعة، وبنطلق على الوسط اجمع شوية diamond، وان شاء الله خويي يحمي البيضة. ف yep ان شاء الله يعني يحمي البيضة بس، ان شاء الله ان شاء الله، لانه في بعض الناس ما يحمي البيضة، يحموا نفسهم بس. طيب جيب بلوكات، تكفى احمي البيضة. ها انا سويت بلوكات هنا اضافية لو انت ما حميتها. okay خايف ناس يجونا يفجروا البيضة. ف yep لو انفجرت بيضتنا يا عيال تعرف انه غلط مو مني ابدا، لان دحين رايح انا هنا وصراحة بجيب ال diamond وكذا، يعني افيد فريقي. طيب صار عندي 10 الماس، اول ما واحد يقرب افقع على طول. شكله هذاك جاي. لا والله خويي بيحمي البيضة كويس. طيب ما في احد جاي هنا. صار عندي تقريبا 15 diamond، ممتاز ممتاز ممتاز. والميزة انه ما حد جاي. طيب اول ما اوصل 20 افقع، okay؟ لان اوه ثواني ثواني ثواني، لا يكسر البيضة بس، لا يكسر البيضة. انا بطلع بسرعة احط ال diamond. okay يا عيال بسرعة، سرع سرع سرع. لا كسر البيضة، كسر البيضة. والله ما توقعت، الخطة ما نفعت. طيب انا بطلع دحين على طول على فوق على جهة الالماس. شكلي جبت العيد صح؟ شكلي جبت العيد، شكلي اتنكبت في هذا المكان. لو جوني بدفهم على طول. انا عارف انه هذا شكله بيطلع دحين فوق ويطلع لي من هذه الجهة بالدرج. والله يا عيال اقدر اكسر بيضتهم. اوه بيضتهم مكسورة، حلو حلو، خويي كسر بيضة. طيب اللي بسويه دحين يا عيال اروح هناك، لكن خايف هذا ناشب لي، مشكلة مو معاي سيف انا ولا دروع ولا شيء. فالحل الوحيد اني افك الالماس بس بدون ما يشوفني، بدون ما يشوفني. okay okay okay، اكيد سمعني، اكيد سمعني. شايفين كيف؟ اوه طالع لي. لا okay مرة جبت العيد، مرة جبت العيد. Okay قفل عليه، حلو. Okay طيب خليه يطلع لي بس. يا الله على المشكلة دي يا عيال، ايش اسوي؟ اسوي نفسي كاني متخبي. طيب اول ما يطلع لي بدفه. ايوه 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 ايوه، بس بس مات مات مات. اوه ما مات، ما مات، يا الله ما مات يا عيال. ما عندي قلوب انا، ما عندي قلوب، فيبغى لي الصراحة يعني استفيد من قلوب. اوه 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 اوه، شافني شافني. Okay okay، ايش ممكن اسوي دحين؟ في واحد خش عليه ترى، شايفين كيف؟ بتوقع في ناس بيتضاربوا تحت. ايوه في ناس بيتضاربوا، فرصتي انزل تحت هنا. حلو. لا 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 لا، ما شفت البلوكة، ما شفت البلوكة. يلا خلاص ندخل game ثاني. والله صراحة اقول لكم كويس اني مت، لاني صراحة يعني من بداية ال game انكسرت البيضة، لانه خويي ما حماها بال obsidian، فبخش دحين game ثاني. طيب يا عيال دحين بندخل يا map forest او map library. طيب انا كويس الصراحة اني خسرت، لاني الصراحة يعني ما لعبت شيء الصراحة في ال game الاول. طيب يلا بنبحث دحين عن map library، المكتبة او forest. ما في لا forest ولا، يا الله غريبة والله. Library library، okay okay دخلت على طول. طيب بتعبى ان شاء الله ال game بسرعة. انا طبعا دحين غيرت اسمي، اسمي The White Zebra. والله يا عيال لازم في الحلقات الجاية اصور مع YouTuber. تسألوني ليش؟ لانه صراحة زي ما شفتوا في ال game الاول ما كان في تفاهم ابدا، وكل واحد عنده استراتيجية يبغى يسويها، فعشان كذا ايش يعني لازم اصور مع YouTuber. انتوا طبعا بتختاروا من هذا ال YouTuber عشان نقدر نتفاهم مع بعض ونختار ايش بنسوي في ال map وكذا، ونقدر نخطط مع بعض ونتفاهم وكل شيء. طيب احنا في map المكتبة، طبعا دحين بنلعب مرة ثانية، لكن ال game زي ما قلت لكم يعتمد على خويي، لانه الصراحة ابغى اروح الوسط انا اول شيء، فلاني لو تأخرت عن الوسط معناته ما نقدر نفك الماس الا بعدين. لازم نفك الماس من بدري، يصير نقدر نطور دروعنا من بدري ويصير اقوياء من بدري. طيب نختار ال kit هذا بيكون ال shovel اللي يعطينا knockback، وبندخل ال team الازرق، ازرق غامق. والله مرة ماني متعود ب skin ستيف، skin ستيف مرة ماني متعود بيه. طيب يا عيال عشان ما اكرر الغلطة اللي سواها خويي ال game الماضي، انا اول واحد حاحمي البيضة بال gold، فعشان كذا عشان يعني أأمن البيضة، لانه لو ما حميت البيضة من بدري اتوقع خويي بيجيب ابو العيد، فعشان كذا بقول لكم ايش اهم شيء حماية البيضة اول شيء. طيب gold ة واحدة، gold ة واحدة لا يجينا هذاك الشخص بس. طيب بلوكات، obsidian، انا جاهز، انا جاهز 100% خلاص. Okay انا بالغلط شكلي رميت ال obsidian، ال obsidian يا عيال ال obsidian اختفى والله، كيف كذا؟ ما نعرف كيف، ما نعرف، ممكن رميته في الارض بالغلط. طيب بسرعة قبل ما يجي احد. طيب معي يا عيال، يا عيال والله شفت بعينكم اختفى ال obsidian، في مشكلة والله يا عيال، انا كل مرة احول ال gold هذا لل obsidian يختفي. طيب نحط واحدة هنا وواحدة هنا وواحدة هنا، باقي من فوق كمان. اوه شوف حمى البيضة، حمى البيضة. طيب لازم نروح الوسط دحين في اقرب وقت. خلاص دحين اخر بلوكة obsidian، هذه هي. يا سلام، خلاص كذا يكون حميت البيضة بشكل كامل. تعال اطلع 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 يا، تعال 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 تعال. والله لا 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 لا، hack يا عيال، والله اتوقع hack، والله اتوقع hack. طيب فين راح؟ هذا هو. والله اشك انه hack، والله اشك انه hack. شوف كيف ما عنده knockback. لا اكيد hack يا عيال، والله اكيد hack. لو hack يا عيال لازم اخرج من ال game، لانه مو بيدي اسوي شيء الصراحة. هذا هو، شفتوا كيف؟ شفتوا كيف يضرب حتى بدون ما اشوف؟ هذا هو، هذا هو يضربني بدون ما اشوفه حتى. ف yep hack مرة واضح للاسف، بس كويس انه ما يعني كسر البيضة. طيب خلاص الحين متوجه للوسط. طيب لكن للاسف لو كان في ال hack لسه موجود فتعرف انه انا خلاص 100% ميت. طيب هذا بيسوي دروع. اوه انا ما سويت دروع، صح صح صح، يبغى اتذكر دروع. طيب هذا الدرع، هذا الدرع، هذا الدرع. انا كذا جاهز اروح الوسط. طيب okay، ما عندي اكل، ما عندي اكل. كل مرة انسى شيء، كل ما اروح اتذكر انسى شيء على طول. طيب خلاص دحين معاي اكل، اروح الوسط. اي احد يهجم علي دحين انا ميت تقريبا، فعشان كذا يبغالي احذر. هذاك الشخص، هذاك خويي. اخيرا صرت مطمن انه هذاك خويي. طيب هناك في شخص، هذاك ال hack، هذاك ال hack لا يجي بس. طيب دحين طبعا خويي قاعد في الالماس، معناته جاب الماس كثير. اول ما يجي بفقع، بفقع يا فيصل، ولا يهمك شيء، ولا يهمك شيء، اهم شيء تفقع دحين. طيب هذاك ما بيلحقنا صح؟ ما بيلحقنا اخيرا. يلا دحين بنطلع هنا. ال gold كمان يبغانا نطور ال generator. خلاص دحين بس نفتح الالماس اللي فوق، حتى خويي يبغى يطلع فوق عشان يفتح الالماس لانه لسه ما فتحه. خلينا نشوف ال gold ايش صار له. طيب نقدر نطوره؟ لا هو بالالماس صح، بالالماس. طيب دحين شكلي بسوي سيف ب16 gold. خلينا نشوف هو بكم. ب16 gold. Yep يا عيال انا دائما العب overpowered، يعني ال game mode حيكون overpowered في حرب البيض، لكن هذه المرة فشكلهم اختاروا normal، عشان كذا القوات ماني عارفها او بكم مثلا الاشياء، عشان كذا ماني عارف الاسعار بكم حقت كل شيء. طيب دحين انا معاي كثير اشياء، لكن خليني اول شيء اجمع اول شيء اكل. طيب هذا الاكل، وغير الاكل بلوكات زيادة لانه بلوكاتي مرة قليلة. ايش كمان؟ ممكن pickaxe، لكن pickaxe بكم؟ خلينا نشوف. 3 gold. والله ممتاز، 3 gold، خلاص يكفي هذا، نحطه هنا. يا سلام. وباقي اخر شيء دحين golden apple عشان نقدر نهاجم الناس الاقوياء. خلاص، نحتاج 2 gold ونسوي golden apple. في واحد طالع، في واحد طالع، تعال تعال تعال. ايوه ايوه. والله خاف، خليني الحقه. بدام خاف معناته مرة noob. تعال تعال تعال، ايوه افرش افرش. يا سلام، والله مات، مات على طول، مات على طول، تم الدعس. اوه شكله هذاك قوي، شكله هذاك قوي. اخذت الالماس وبفقع على طول، ولا يهمني. والله خايف انه يكون بيلحقني، لانه لو بيلحقني، لا ما بيلحقني. كويس، صار معايا الماس مرة كثير، اقدر دحين اطور الالماس اللي فوق. Wow والله كمان gold مرة كثير، شكلي بسوي دحين golden apple. ان شاء الله ما يكون بأحد جينا. لا ما في احد جينا. طيب بنطور دحين هذا الماس كذا. يا سلام والله كفو خويي، والله كفو. اهم شيء بيحمل بيضة. طيب دحين ببدأ اسوي دروع، لكن لازم اعرف الدروع بكم. خلينا نشوف الدروع ال iron، 5 diamond، كله 5 diamond، مرة ممتاز. لا هذاك مو طالع. طيب دحين كمان بحط بلوكات تطلعنا على فوق، يعني تكون اختصار. انا دائما اسويها في هذا ال map لما العب مثلا ورا كواليس وكذا يعني. طيب انا ما نعرف طبعا، نسيت اقول لكم ماسكه معايا نحس يا عيال، اخر فترة ما افوز الا ورا الكواليس، يعني لما اصور معاكم دائما اخسر، فزي ما شفتوا بعينكم. طيب في احد جاي؟ في احد جاي هنا؟ خلينا ناكل. لا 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 لا، okay مو جاي، مو جاي، مو جاي اخيرا. طيب بسرعة بشتري golden apple، معايا واحدة هنا يبغى لها اكلها عشان ترجع قلوبي. حلو، وكمان يبغى لي اسوي دروع بسرعة كذا وكذا. يا سلام دحين انا جاهز اني اقدر احارب الاقوياء مرة. يلا تعال تعال، لا ما يهمني. ايوه ايوه افقع افقع. والله رميته رميته، بدأ يقرب. طيب اكسر اكسر. بيدفنا بيدفنا. Okay فهمت الطريقة حقته، فهمت الطريقة حقته. بحاول اني يعني ابعد من هذه الطريقة. طيب اول ما يقرب، اوه طاح طاح طاح، كفو كفو والله خوي طاح، والله كفو يا خوي، والله كفو. طيب انا بتكي هنا، بتكي هنا بشوف اذا احد جاي. هذا خويي، ما عليك انا ببقى في ال diamond generator، بس انت احمل بيضة. Protect، بكتب له protect the egg. طيب عشان يحمل بيضة. طبعا ال diamond اللي عنده مطور، فيقدر يروح هناك يتكي هناك، ما عليه. طيب كتبت له احمل بيضة، قال لي no في وجهي، ما نعرف ليه. تعال تعال تعال، ايوه تعال تعال تعال، ايوه ايوه، كمل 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 كمل، الله يخليك، شكرا شكرا. اللي بعده، اطلع اطلع اطلع. والله ما نعرف ايش اقول له، والله دعسته دعس. طيب شكلي دحين بطور ال generators. اوه متكي هنا هو. طيب انت اصبروا علي بس يا فريق الاحمر، اطور لكم هذا ال generator هذا اللي حق ال diamond على اعلى شيء، وتشوفوني سونيك كذا يعني سريع مرة، خلاص يعني ما اخاف من شيء. طيب انا بس دحين احتاج 2 الماس، 2 الماس واكون خلاص اسطورة. اتخيلوا فجأة يجي سهم دحين في راسي واموت ويروح علي كل هذا الالماس. خلاص دحين طورت هذا ال generator، يلا بسم الله دحين نكون مرة اقوياء وخلاص نقدر نسوي دروع وسيف الماس وكذا. خلينا نشوف سيف الماس بكم. طيب اوه والله ما توقعت، والله العظيم ما توقعت هذا يصير، والله ما توقعت ابدا. كسر البيضة. طيب كويس انه ال generator مفتوح، والله ابدا ما شفته، مستغرب والله كيف ما شفته. هذا خويي، ايوه هذا خويي، ما عليك ما عليك. اوه والله هذا قوي، والله هذا قوي، هذا قوي. خليني انزل بسرعة اجيب سيف الماس، سيف الماس. ايوه بس، بس انا جاهز. يلا فين هذاك؟ تعال، ايوه تعال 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 تعال. والله والله بيضربني مرة بسرعة يا عيال، ما انتم ملاحظين انه بيضرب مرة بسرعة؟ لا دعسني والله دعسني، صح صح. GG GG، والله game حلو. هذا هو اللي قتلني والله، ما شاء الله يعني دروع iron full يعني. لكن انا مستغرب كيف والله فجر البيضة، يعني شيء غريب. كله من خويي، قلت له احمي البيضة، قال لي لا ما ابغى احميها، no، كتب لي no بس. ف yep دحين راجع ال hub، بلعب دحين اخر game ونشوف ايش يصير. انا والله استمتع لما العب اقيام يعني مختلفة، مو لازم افوز. ف yep استمتع في الاستراتيجيات. بندخل دحين map forest، map الغابة. اوه يا عيال يا عيال ما اقدر احط overpowered لسبب معين، اني غيرت اسمي، غيرت اسمي زي ما انتم شايفين. شايفين كيف؟ مو overpowered، غيرت اسمي. والله لازم ارجع ال hub لانه متعود العب overpowered والاشياء تجي بسرعة. طيب بندخل دحين map forest، بندخل map forest لكن في لوبي ثاني، لانه يا عيال لما تغير اسمي كانه راح اليوتيوبر مني وما اقدر احط overpowered ولا normal وكذا. طيب دحين رجعت اسمي الى اليوتيوبر. طيب هنا ما في لا forest ولا library، ونشوف في لوبي 5 ان شاء الله بس يكون فيه. طيب اخيرا دحين رجع سكني. طيب شكلي بدخل map candy، والله ممكن ادخل map candy مع انه طويل، لكن خلاص بدخله لازم يعني. طيب دحين بندخل الفريق الاخضر، دائما ما نعرف ليه يكون فيه هيبة فريق اخضر. وبنحط هذا ال shovel، اوه عرف انه يوتيوبر، الله يستر، شكلهم بيهجموا على فريقي. اول شيء واحد كاتب عرب، ايوه عرب. اوه عرفني، قال لي لاست، هلا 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 والله، هلا والله. نفسي اروح نفس ال team معاه، خل اشوف انا في نفس ال team. لا اقول له تعال green، green خلاص لعيونه بروح، او اقول لك تعال red، تعال red. Okay بروح red لانه هناك شكله هذاك ABK ابك ابك ما نعرف ايش مكتوب اسمه، شكله حق PvP كويس ان شاء الله. بس wow والله غابة، كأنها غابة والله، طريق مرة روعة زي ما شايفين. طيب يا عيال هذا بيكون ثالث game، ما ندري ايش ممكن يصير فيه، لكن انا متوقع انه ما بتنكسر البيضة حقتنا بسرعة حتى لو ايش ما كان، لانه هذا ال game ان شاء الله بركز في البيضة بحميها. طبعا هو اسم ال game حرب البيض، يعني كل واحد بيكسر بيضة الثاني، لكن طبعا في الجيمين الاولى انا اخذتها على اساس انه ايش، لازم ادرعم في البداية، فعشان كذا يبغى لي دحين في هذا ال game اركز كيف اول شيء احمي البيضة وبعدين ادرعم. ف yep دحين هذا map Candy، بحط ال shovel وبحط overpowered زي ما شايفين، اقدر احط overpowered وال normal health. خلاص دحين احنا جاهزين. اوه فريقنا ثلاث لاعبين، فريقنا بس ثلاثة لاعبين، الله يستر الله يستر. طيب دحين بروح بسرعة هناك وباخذ طبعا كل ال gold واخذ كل ال iron عشان اقدر احمي البيضة بسرعة. طيب اللي بسوي دحين بطور هذا ال generator حق ال gold، يعني اول ما اخذ 10 gold بطوره، وبعدها طبعا بسوي obsidian. طيب يبغى له اقول لهم ايش؟ Go mid، جمعوا ال diamond في الوسط، بما انهم عرب ان شاء الله. او هذا بياخذ معي صورة، خذ معي صورة الله يسعدك. طيب دحين اقدر اطور هذا ال gold. طيب معانا كثير iron، نقدر نطور هذا ال iron ونفتح هذا ال iron كمان. احتاج بس اخر gold دحين عشان نسوي obsidian. طيب طورت كل ال generators خلاص. دحين اللي بسويه اجيب مرة obsidian كثير، وايش كمان، اجيب بلوكات كثير، اهم شيء بلوكات كثير. خلاص دحين تقدر تقولوا انه البيضة محمية 90% تقريبا. طيب بنحط كمان obsidian هنا وهنا وهنا وهنا، فاتوقع احتاج obsidian زيادة للاسف. ما ابغى تنفجر بيضتنا بسرعة، بما انه كمان احنا ثلاثة لاعبين، يعني لو انكسرت بيضة معناته احنا خلاص 100% خسرنا. طيب بجمع كمان obsidian. طيب فبحط هذا ال obsidian هنا، طيب وكمان هنا obsidian، وفين يكون مثلا هنا وهنا. خلاص كذا كفاية. نبدأ الحين نطور في نفسي. اول شيء كمان بجيب دروع، هذه هي الدروع البسها، ونحتاج الصراحة كثير بلوكات. واخر شيء كمان نحتاجه اللي هو الاكل من هذا ال iron. Wow wow والله معاي مرة كثير اشياء. لا والله ما بيهجموا. طيب دحين بسوي chest هنا، يصير لو متنا نقدر نستخدم هذا ال chest. وفي هذا كمان ال chest يبغى له احط مرة كثير هذا ال iron العادي، يصير حتى لو مثلا متنا نقدر نكسر البلوكات اللي يحطوها الفريق العدو حقنا. طيب دحين كمان بحتاج سيف، طيب ويبغالي اكل. طيب واحط هذا الاكل اللي ما احتاجه تقريبا نصه هنا او زيادة حتى، احطه كله هنا. يا سلام عندي تقريبا stack، اما الباقي خلي معايا. طيب دحين اقدر اسوي سيف حديد. طيب هذا هو السيف الحديد، حلو. ونحط هذا ال shovel هنا، واتوقع كمان لو جمعت شوية كمان يا سلام اقدر اسوي دحين pickaxe، يعني اقدر اهجم على البيضة اللي جنبنا. فهذا الشكل اللي بسويه دحين. يلا بسم الله، توكلت على الله، لازم ادرعم. طيب كسرنا البيضة الفريق الاخضر، مرة ممتاز مرة ممتاز. اوه اقدر اهجم على هذاك، اقدر اهجم على هذاك. خلينا نتكي okay، او اقول لك تعال تعال تعال. على مين؟ على مين؟ قل لي قل لي على مين. خلي مكان مفتوح. طيب الى ما واحد يهجم علي. طيب انا جاهز ترى للضرب، اي واحد يقرب مني اقدر اقتله. تعال تعال، هذه المرة ما بضربه الا بهذا السيف. لا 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 لا، لا. ايوه طيحه، ابى اطيحه برا ال map. لا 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 ما بيطيح ما بيطيح. لا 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 يا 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 لا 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 لا. مات مات اخيرا. اوه بلوكات بلوكات، رماني. اوه والله طلعني، والله طلعني. Wow wow، تعال تعال، ايوه تعال. حلو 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 حلو، مات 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 مات. لا شكله بيفرشني يا عيال. موت موت، ايوه. بنفرش بعض بنفرش بعض، خايف اموت والله. شكلي بموت شكلي بموت شكلي بموت، لانه هو بدأ بي الضرب. شكلي بموت والله. اوه لا، خشوا اثنين دحين علي، بيخشوا اثنين. طيب بسرعة، ايوه اخيرا طلعت اخيرا. اوه هذا معاي في ال team، معاي في ال team، والله خوفني والله خوفني. Wow wow، احتاج golden apple بسرعة، ما ابغى اطيح ما ابغى اطيح، احتاج golden apple. طيب يلا بسم الله نكمل ثاني دحين ضرب. يا عيال الماسة واحدة اقدر افك هذا ال generator، الماسة واحدة بس احتاج. طيب في احد جايني؟ لا، يعني بسرعة انطلق بسرعة بسرعة، ما في احد جايني خلاص. خلاص دحين قربت افتح هذا ال generator اخيرا. نبدأ دحين نصير شوية اغنياء. ومن باب الحماية اكسر هذه البلوكات عشان ما حد يطلع لنا. طيب انا خاف الحين يجي واحد من ورانا يكسر البيضة فجأة، الله يستر. دائما تصير لي. انا عشان اكون 100% جاهز ايش بسوي؟ اوه شفتك، والله اني شفتك، والله اني شايفك. فخليني مراقبه. Okay بستخدم 14 gold كلها في ال obsidian. خلاص شايفك والله، شايفك هناك والله، مرة شايفك يعني، وهل يخفى القمر؟ وهل يخفى؟ تعال يا قمر، تعال تعال يا قمر، تعال يا شيخ، انا ابغى اجيك، انا بجيك. Okay انا مراقب هذا الطريق، ما في احد تحت. غريب، اختفى اللاعب، اختفى، فين راح؟ اوه نط علي، لا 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 لا، دفيته دفيته خلاص. بيحاول يكسر بيضة، ما تقدر يا عيال، ما ضربته. اوه فقع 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 بعد ما سوى هذا الطريق الكامل. Wow والله فقع، فقعة العمر، فقعة العمر، فقعة مرة قوية. طيب للأسف دحين ممكن يستخدموا هذا الطريق ويجوا مرة ثانية، فإيش ممكن أسوي أنا؟ أستغل هذا الطريق إني أنا أجيهم أنشب لهم، هذا اللي بسويه دحين. طيب في هنا واحد جاي أتوقع، لا مو جاي مو جاي مو جاي. انا الصراحه بدل ما اطور هذا ال generator دحين لما يوصل 12 diamond ما ابغى اطوره لاني بسوي سيف الماس. اوه والله حسبته واحد ضدنا، والله حسبته واحد ضدنا. طيب انا معاي دحين 9، احتاج بس 3 عشان اسوي سيف الماس قوي. اقدر اروح الوسط، والله اقدر اروح الوسط، اقدر اروح الوسط، بس خايف واحد يغدر بينا بهذا الشيء. طيب هنا ما في بلوكات، يا سلام. طيب شكلي بجمع شوية الماس، خلاص 12 الماس مرة ممتاز. Okay في واحد جاينا من هذيك الجهة، بسوي بسرعة سيف الماس. نحن قادمون، نحن قادمون. طيب ذاك مات، اللي في فريق هذاك مات، وهذا جاي، وهذا اللي ضدنا جاي. سيف الماس، هذا سيف iron هنا. تعال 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 تعال، ايوه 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 ايوه، مات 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 مات، قتلته قتلته، كفو. ما عليكم، معاكم المعضل فيصل، يا سلام. ما نعرف ليه. طيب خلاص دحين بجيب كمان golden apple. والله ما احتاج شيء الا اني اكسر هذا الطريق، اللي احتاجه اكسر هذا الطريق. هلا هلا هلا، الله الله، والله شكرا، والله شكرا. قلب، كتبت لك قلب. انا خايف واحد يجينا، بس انا حبقى اراقب هذا الطريق، لو واحد جانا معناته احنا اموات. طيب بحتاج اخر diamond دحين واطور هذا ال generator. اخر الماسة، يلا اخر الماسة. طورناه طورناه خلاص. انا خطتي دحين اني اسوي دروع ال iron عشان ما اموت بسرعة، وكمان عندي خطة ثانية اني اغدر بالفريق اللي جنبي، فشكلي هذا اللي بسويه دحين. طيب هذا اللي دحين بسويه، بستخدم هذا الطريق اللي سووه اني اروح. اوه واحد جاي، تعال تعال تعال، هلا والله هلا والله، انا ارحب بالناس اللي مثلك. شايفين كيف بدأ يجينا؟ تعال حياك الله. عشان احمي نفسي يبغى اسوي كذا. يا سلام انا حميت نفسي دحين. حياك الله، تعال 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 تعال، انا ابغاك. هو بيطلع فوق زيادة كمان، حلو والله، حركات. اطلع فوق اطلع فوق، ايوه والله يا عيال خطتنا بتنفع، خطتنا بتنفع. هو بيكسر طريق، يحسبني ما اقدر اكسر طريق. يا شيخ تعال يا شيخ تعال. اوه okay، اوه اوه، مات مات، طاح طاح طاح، كفو والله كفو خوي. طيب بدل ما ارجع بروح من هذا الطريق عشان نشب لهم زي ما بينشبوا لنا. طيب خلاص دحين وصلت معايا اني لازم اكسر البيضة. يلا بسم الله ننطلق. انا بس اخاف اطيح من هذا الطريق السيء، مرة طريق سيء اللي هنا. اوه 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 اوه، انا شايف واحد جايني وللاسف ما عندي بلوكات. لا انا كذا نكبت نفسي، والله انا كذا نكبت نفسي بمعنى الكلمة. لازم ارجع، لازم ارجع اخذ بلوكات وارجع لهم مرة ثانية. هذاك مضبط نفسه كله iron وكذا، لازم انتبه. شكلي لازم اطور نفسي شوية زيادة. ف yep okay بجيب بلوكات مرة كثير، بلوكات مرة كثير. خلاص كذا يكفي. في احد جاينا؟ ما في احد جاي. والله عندي فرصة اكسر بيضة والله العظيم، يعني عندي فرصة مرة كبيرة، لكن لازم اجمع شوية على الاقل دروع عشان اكون قوي وما اموت مرة بسرعة وينتهي مشواري على طول. اقل شيء درع واحد بس الماس، بعدين ننطلق عندهم. هو لسه في ناس في الفريق الاخضر لسه ما ماتوا هناك اتوقع. اوه مقوين نفسهم مرة، انا خاف هم اللي في النهاية يغدروا بينا ويكسروا بيضة. الله يستر من جد. هذا الفريق الاخضر ولا شكله؟ لا لا لا، كله الفريق الازرق، كله الفريق الازرق. والله يستر، والله كفو، والله انك كفو، وحش والله وحش يا عيال، والله انكم كفو يا عيال، افضل مشتركين في الدنيا. وكمان طور ال generator، والله يا عيال ان احبكم. طيب هذه كذا وهذه كذا، انا دحين full iron، ان شاء الله استغل الفرصه اني اكسر بيضه الفريق اللي جنبي. طيب هناك في فرق بيرعبونا شويتين، لكن ما علي، انا بحميهم ان شاء الله. Golden apple، انا جاهز، انا جاهز. يبغى لي ادفهم، يبغى لي ادفهم. Okay دفيت واحد، دفيت واحد. هذا الثاني، هذا الثاني. اخذت golden apple انا. Wow wow wow، مرة اقوياء، مرة اقوياء يا عيال. والله كانهم hack، كانهم hack والله. ما يموتوا. لا لا، مرة كثير والله. خشوا علينا خشة يا عيال مرة قوية. طيب اطلع بسرعة يا فيصل. بيلحقني، بيلحقني. Golden apple. قتلني صح؟ ما قتلني، ما قتلني. اقدر ادفه والله، اقدر ادفه. Golden apple ثاني. Okay لسه ما مت، عندي امل، عندي امل. لا رماني. والله game حلو، انكسرت بيضتنا. خلاص انا مت دحين وانتهى ال game. والله ما شاء الله كانوا مرة اقوياء، وكلهم يعني درعموا علينا درعمة مرة قوية، يعني كلهم كانوا team واحد، فالصراحة يستحقوا ال game مرة، GG. طيب يا عيال زي ما شفتوا دحين لعبنا خلاص ثلاث اقيام وما توفقت الصراحة في هذه الثلاث اقيام. فانا عندي فكرة، اكتبوا لي تحت في التعليقات ال YouTuber المعين اللي تبغوني العب معاه في الحلقة الجاية من حرب البيض، او واحدة من الحلقات الجاية، يعني مو شرط يكون الحلقة الجاية. فاكتبوا لي تحت اسمه وان شاء الله العب معاه عشان تكون اقيام حلوة وممتعة كمان، ويكون فيها تكتيك واستراتيجيات. فشكرا مشاهدة، لا تنسى ال like وال subscribe وال comment share، واشكركم على دعمكم المستمر. كانت اقيام حلوة وكمان خفيفة، عرفتوا كيف؟ يعني الصراحة مو مرة لعبنا اقوى شيء عندنا، لكن استمتعنا في هذه الاقيام ولعبنا على الخفيف. فاتمنى قبل ما ينتهي المقطع حط زر ال like تحت. فيلا ما اطول عليكم، شكرا مشاهدة ومع السلامة.